السلام عليكم. التليفون هذا طاح لي في ولاية باتنة، دائرة المعذر، بلدية بومية. لقاه واحد شوفير تاع semi في الطريق هزو، لقاه déjà صونا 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 ما بغاش يهز في شارع، يا ما قدرش باش يهز، داه معاه. الصباح نحى la puce، لحى في تليفون واحد اخر. كي عيطنا وراك الشيخ قالنا راني في سطيف. وكيفاه التليفون؟ قال لك روح لسطيف. شكون تعرف في سطيف؟ قلت له انا نظل نتفرج في الشاب برما. يا حبيبي نتلاقاو عند الشاب برما ورومبو، نتغداو ثم مع بعضنا ونروحوا. الحمد لله هاو عطانا التليفون ورانا جينا. يعطيكم الصحة. جينا تغدينا عند الشاب برما، ما شاء الله. الله يسلمك، الله يعيشك. بصح انا اقول لك حاجه، هنا في ستيف تفتح لك حاجة تلقاها هنا خويا، يا والله تطيح لك في السوق، اي سوق طيح لك امانتك تقعد هنا محفوظه، غير اذا جيت تديتها انت. انا هنايا ما نعرف حتى واحد، ما نعرف الشاب برما، puisque نتبع فيه. ان شاء الله قلت ان شاء الله تديني طريق ونتغدى عنده، وهنا تغدينا مع رومبو. ويا خويا كثر خيركم أنا بزاف ومرحبا بكم كل وقت. يا خويا. اخويا عبد الله معكم، مرحبا بكم. مرحبا خويا، مرحبا بكم، الله يرضى عليكم. ربي يعاونك. السلام.